عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم البنات؟ اليوم نغتنم الفرصة في هذا اليوم الجميل 8 مارس باش نقول لكم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير يا بنات العالم كامل. ان شاء الله يا ربي اي وحده تتمنى اي حاجة في حياتها ان شاء الله يا ربي يحققها لها، سواء ام ولا اخت ولا صديقه ولا طفله صغيرة ولا حتى bébé. ان شاء الله يا ربي اي انثى في هذه الدنيا ان شاء الله يا ربي يحقق لها كل امانيها. donc اليوم اغتنمت هذه الفرصة باش ندير هاد la vidéo اللي سميتها انا اول عيد المرأة. donc اليوم لما نضت الصباح قلت لزوجي، قلت له واش راح دير لي comme un cadeau في هذا اليوم؟ يعني بضحكه قال لي هو يعني تقدري تخرجي تشري واش حبيتي وانا نسلك لك. وانا je profite هاد l'occasion وهاد يعني هاد اليوم يعني تصادف مع انه كارفور مدايره des promotions روعه spécial beauté في هاد المناسبة تاع عيد المراة. واليوم حبيت نعطي لكم وشي هو ال haul تاعي، المشتريات اللي شريتهم اليوم، يعني الهدايا تاع زوجي كما نقولوا entre parenthèses. donc راح نبدا لكم بهاد ال anti-rides هذا اللي راهو nouveau، عجبني بزاف، عندي بزاف وانا حابة نشريه، وكي لقيتو promotion زربت اشتريته. وهو من 30 ans et حتى 50 ans، ما تبانش بالك مليح. donc هذا هو l'anti-rides اللي اليوم راني فرحانة به بزاف. هذا اللي كنت انا حبيت نروح نشري هذا برك، بصح عاد طمعت على كل شيء. بالنسبة ل Elseve aussi مدايرين هكا lot de deux، donc داروا هاد le يعني اول مرة استعملته اللي هو avant-shampoing، ماهوش un masque، mais je sais pas du tout، non c'est du masque bien sûr، mais avant shampoing، ماشي كيما اللي مارفين نديروه après shampoing. donc راح يعني نجربوه ونقول لكم عليه، pourquoi pas. بالنسبة les autres masques اللي chez Franck Provost، هاد la marque اللي تشهرت هاد الاعوام، راهو داروا 2 plus 1، يعني 2 achetés troisième gratuite. donc شريت هكا une variation تاع هاد la marque، هاد le masque. والله c'est la première fois اللي حنجرب هاد la marque، صدقوني كنت ندير Elseve ولا Gliss، mais المرة هذه قلت نجربهم، pourquoi pas. aussi شريت هاد le lait corps من Neutrogena، vraiment عجبني، قلت نجربو. انا jamais essayé ت هاد الحوايج، donc انا مانيش من النوع هذوك اللي عندي يعني ماركة محدده، ولكن نحب نجرب كل شيء. Aussi هاد la cire، le bain de هادو le bain de cire froide. donc انا مرفه نشرب vite، قلت نشري هادي، pourquoi pas، Laurence Dumont. Aussi عندي le gel douche Tahiti اللي ديما مرة اللي فاتت وريته لكم وانا نموت عليه، lot de 4. donc vraiment نموت على هاد le gel douche. مشيت شريت aussi Narta، دايرين تاني déodorant، دايرين Rexona، دايرين يعني plein de marques de déodorant، mais هادي انا اخي قلت لكم ماني فات انا نحب Narta. Bien sûr ما ننساش Sensodyne، دارو تاني على Sensodyne 2 plus 1. Donc ما ندير اما Sensodyne ولا ندير Signal. وهذا اللي اول مرة شريته، ما على حنجربو، genre هاد la cire راهي pour fixer les cheveux، يعني après ديري sèche-cheveux ولا يعني après ما تجبدي شعرك. هادي تاني من je crois، c'est quoi la marque؟ شريتها وما علاباليش même pas la marque. Alors Cristal Brillance، je ne sais pas du tout، ouais c'est ça. هادي راح نعرف نجربو ونشوفو. Et pour الحاجة اللي نموت عليها بزاف اللي هي الصبغه، انا من الناس اللي تعشق الصبغه ونحب هاد les couleurs. D'ailleurs هادي شريتها c'est blond foncé، blond doré، اش كذا نخرف. Donc انا هاي la couleur تاع شعري، وان شاء الله تخرج لي برك genre هكا، الله يا ربي تخرج لي. هذا هو le petit haul تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يا ربي كما قلت لكم ربي يسعد لكم كل اوقاتكم، وان شاء الله يعجبكم les cadeaux اللي دارهم لي زوجي. En fait انا اللي شريتهم وهو سلكهم. نحبكم ونموت عليكم يا البنات كامل، وهذا نهار يعني راني فرحانة بزاف.